خلقه وغيم ورعد، قرأ آية توضى واستعد، اجا يومه وسرفن وصعد فوق الشجرة المعروفة شاهين بنص الكوفة. يا خشن ومدرب وجسر، يا ترف وبمشيتك وقر، يا بحر مو سهلة تنحزر، يا مفصل من يعطينا والما ينهال تهينا. يا طفل بالله يا سخي، يا شهم للخوة تنتخي، ما تبت قدامك الرخي والما يعرف